ناقص فينا هو الدوار هذا، واخر دوار هو الدوار هذا، مفرطين فينا وتعداو علينا وتمحلوا علينا، اي حاجة كنمشيو نطلبوها وما كيعطيوها لناش. راه احنا ولدي مرميين، ما عندنا طريق. سبعة الجوامع، ها احنا السبالات وفاقوها وخلونا احنا. انا شكون يبلغني ثلاث بنجيب الماء، واحنا يا هنا ما عندنا حديد، ما عندنا طريق، امراضين، ما عندنا سبيطار في الثلاثة، نطلعوا بلقحوا ما نصيبوا فاش. المرأة بولاد شكون اللي بيبلغ ثلاث شاوان؟ حشومة ولادي حشومة، لا حول ولا قوة إلا بالله. سايبه مشيت معاهم ثلاث الشوان. وعيت ما نمشي مع بالألوفات، نمشي معاها ما نتعذب. وصلوا معذبين. نبلغ معذب اخوتها، نبلغ بيا به مريضة. والله تعالى هو كيشد فينا باش ندوروا الدار ديالنا، واحنا دابا احنا عايشه المالك وحيا المالك، والله يشافيه، والله يطولنا في عمره، الله يطولنا في عمره. القضية ديال الماء، القضية ديال الماء، القضية راها مشكل. يا مرميين نقول لك ما عندنا لا حبيب لا رسال فينا، اللهم لك الحمد. انا الدري غادرت البلاد، قول لي باش غادرتو؟ ما عنديش pauvre، غادرتو خرجتو يطلع ما يلحقش، دائما كيجي ما 8 العشية، في الصباح الصومال في الجزيرة خرج. اللي كتبدل الحوايج كتظل مع الجوج مع الوحدة ديال الليل وكيبدل حوايجه في الطريق ماشي للمدرسه. اللي ما موقدش يخدم يقدم استقالة ديالو، اللي ما موقدش يخدم يصلح البلاد، حنا خصنا اللي با يصلح لنا البلاد ديالنا. السلام.